جولتنا باكسسوارات سيف. عندنا هذا القسم اللي هو تيجان باشكال مختلفة، اكو الموديلات هذول اللي تكون كبيرة، اما الناعمة والصغيرة اللي تكون هذول كلش نازكات وبسيطات. تعالوا اشوفكم باقي البضاعة. القسم الثاني اللي هو مال الطقومة اللي تكون بألوان الفضية أو الذهبية، اللي تكون حسب ذوق العروس، اللي عندنا النازك والبسيط، والعندنا الأحجام الكبيرة والخشنة. عندنا كراتشيات بألوان مختلفة اللي تكون فضيات أو ذهبيات، اللي تكون ناعمة أو خشنة. هنا عندنا السوارات الطباقة والسحب اللي تكون free size. هنا عندنا أحدث موديلات ال half zip اللي تكون الناعمة والخشنة. أحدث اكسسوارات تسريحات الشعر الجانبية اللي تكون بأشكال مختلفة. أما هذا القسم اللي راح يكون اكسسوارات الكف. وصلتنا موديلات جديدة وحديثة من الحلق والمحابس. أما هنا اللي تكون التونات الناعمة والنازكة.